كي يضرب الدومينو طاح لي هكي يسقي حنان. السلام عليكم l'équipe، كي راكم دايرين؟ اليوم فيديو جديد. في هذا الفيديو راني جبت لكم ticket style اسطوري، مجموعة ticket style غادي تخدموا بهم صور مصغرة. واللي ما يفهمش ticket style هي خطوط تخدم بهم في الصور المصغرة، تعدل عليهم تخدم بهم. ذاك نوريهم لكم، انتظرونا ذاك نوريهم لكم. كيما هاك، ايوا كيما هاك، هذو هما. كان مثلا هذا مطارد الأشباح بنعدلو عليه كيما هكا، اللي تجي عند هذه تكليكي عليها، ها اني نعدل عليه. بس لازم يكون عندك خطوط باه تقدر تعدل عليه. شوفوا خط باب، أنا هذا الخط يشبه لهذا شوية، مطاردة الأشباح. تقدروا تكتبوا خطة أخرى ولا ها. شعل الإفكتات برك طفيتهم. كتبوا كيما هكا مطاردة الأشباح كيما هاك. نجو هنايا الكتابة وينها، اختاروا كتابة منا، شوفوا كاين هذه نخدمو هذه، هي لا تعدلها، تقدر تعدل الإضاءة من هذه الطبية، يعني نفس الشيء على هذا. أقرب شخص في العالم اللي هذه هي، هذا مشروب الزومبي، اللي هي لا مشروب الزومبي، هي لا كيما هكا. شوفي هذا تحدي سباحة، ايوا ولاتان زيد تريد مقلب في قوي اللي هو هذا. هادو كاملين غادي تلقاو هذا ال package، تلقاوه تحت في الوصف. دوك نوريكم كيف راح يكونوا. كنا نديرو واحد في مثلا نديرو في كيف نقول، نديرو فيه صورة مصغرة. دوك نعرض لكم كيف راح يكون. جوك لي وولف لحرامي، كرابينا تحت الكنابي، غارق في دمك في شوارع باري مرمي، كل يوم العنب يحكرني، بليدار جيب معاك ليبر، طامر زيد معاهم طاسر، صدي مرتي ماكس بيضان طلاو في سبيطار، سينو لي كات بارباس عنبي، خاطينا ترافيك ستوب كوك كانابيس، تراجيدي مورو ميت فيه كانال بلوس، عنبي جهادي ريفوليسيون.